أرحب بكم مستمعينا في هذه الحلقة الجديدة من الصحة المستدامة. أرحب بضيفتي العزيزة دكتورة لما تألة، الاختصاصية في أمراض الأنف والأذن والحنجرة. هي مرجعنا في كل ما يتعلق بهذه الأمراض، وسعداء جدا أن نستضيفها أيضا في استوديو البث المباشر في مونتي كارلو الدولية، استوديو رقم 11. أنت طبعا تزوريننا دكتورة لما من وقت لآخر لتقديم التوعية والوقاية الصحية والطبية من مونتي كارلو الدولية والاستشارة الصحية المجانية. واليوم نعلم أنه هذا النوع من الاستشارات الصحية منتشر على الإنترنت. في البداية عندما بدأنا منذ 10 سنوات استغرب الناس كيف من الممكن على أن الطبيب يوجه طبعا أو يعطي إرشادات وتوصيات. اليوم هذه هي الاستشارات الحديثة على الإنترنت. أهلا وسهلا بك دكتورة لما تألة. اليوم معك سنفتح هذا الملف: ما هي أسباب السعال المزمن وما هي علاجاته؟ وفي البداية يا ريت تعرفين لنا بالسعال، لماذا نكح؟ لماذا نسعل؟ ما هي ردة فعل الجسم هذه؟ وما هي وظيفتها؟ هناك طبعا بالنسبة لكل ردة فعل في الجسم هناك وظيفة، هناك مهمة، فما هي؟ أول شيء مرحبا سونيتا، اشتقنا لكم. نحن أيضا. السعال طبعا هذا الموضوع كتير مهم، لأنه منشوفه كتير بالعيادات، يعني كتير يعني، وهو بيدخل فيه عدة اختصاصات، يعني ممكن هضمية، ممكن صدرية، ممكن طبيب عام، ممكن الطبيب الأنف أذن حنجرة. السعال هو مثل ما قلتي ردة فعل أو عبارة يعني عن منعكس. هو فعلا نعم. الهدف الأول هو حماية الطرق التنفسية العلوية، غالبا بسبب وجود مخرش للطرق التنفسية العلوية والعلوية والسفلية طبعا. نعم. يعني الهدف الأول هو الدفاع وحماية الطرق التنفسية. السعال لإخراج كل الأجسام الأجنبية والإفرازات اللي ممكن تدخل على القصبات والرئة. يعني كل ما يريد جسمنا أن يخرجه نسعل لكي يخرج ذلك عن طريق السعال طبعا، بس بيكون طبعا في مخرش، يعني نعم. بيكون في مخرشات يعني. نعم، هي التي أحيانا طبعا ما شرط بس الدفاع، يعني أحيانا بيكون تخرشت المستقبلات الموجودة طبعا من الأنف تقريبا للمري، يعني بيكون في مستقبلات للسعال يعني. نعم. اللي بتسبب السعال يعني. فعندك المنطقة طويلة شوي، يعني طرق نعم. تنفسية علوية: الأنف، الحنجرة، البلعوم، القصبات، القصيبات، وكمان في منطقة بالمري كمان فيها مستقبلات السعال. نعم، إذا نستطيع أن نسعل من المريء حتى الأنف والقناة نفير أوستاش بين الأنف والأذن. شكرا دكتورة لما على هذه المقدمة هامة جدا، طبعا لكي نفهم ما هي آلية وميكانيكية السعال التي تحدث في جسمنا. الآن سننتقل إلى دراسة طبية حديثة، دراسة تقول الشوكولاتة تعالج الكحة والسعال المزمن. الصحة المستدامة، سونيتا ناظر. اكتشفت مجموعة من الباحثين من جامعة هال في بريطانيا أن الشوكولاتة العادية تستطيع معالجة أعراض السعال بفعالية عالية. وذكرت صحيفة ديلي ميل أن دراسة الباحثين شملت 163 متطوعا قسموا إلى مجموعتين. تناول أفراد الأولى أدوية لعلاج السعال تحتوي على مادة الكاكاو، وتناول أفراد المجموعة الثانية أدوية تقليدية. وأثبتت الدراسة أن الأفراد الذين تناولوا الدواء الذي يحتوي على الكاكاو أظهروا تحسنا ملحوظا بعد يومين من تناوله. ويشار إلى أن هذه الدراسة ليست الأولى التي تبين الخصائص الخارقة للشوكولاتة، فقد اكتشف العلماء من إمبريال كوليدج أن الثيوبرومين يثبط السعال أفضل من الكودايين الذي يستخدم عادة في أدوية السعال. ويرجع الباحثون تأثير الشوكولاتة لبنيتها اللزجة التي تغلف النهايات العصبية الملتهبة في الحنجرة وتحميها من التهيج مثل العسل، وتساهم في إطالة فعالية المكونات النشطة لعقاقير السعال. الصحة المستدامة، سونيتا ناظر.
إذا دكتورة لما، ما رأيك؟ تحدثنا خارج الهواء عن أهمية العسل، ولكن الشوكولاتة يعني الصراحة أول مرة أنا بسمع عن الشوكولا، هي جديدة. نعم. بقى نعم. العسل مزبوط معروف. نعم. العسل معروف يعني المنقوعات مثل التيزان، يعني كل الزهورات كلها. نعم. هيدي معروفة إنها يعني جيدة. مرطبة وجيدة بالنسبة فتحة الأنف والأذن والحنجرة. نعم. بس الشوكولا أول مرة بسمعها. بقى كويس منجربها مع المرضى اللي عندهم سعال معند. نعم. منجرب الشوكولا معه. نعم، ويبدو أنها تغلف النهايات العصبية. هلا بجوز لأنه كمان بيقولوا إنها مضاد اكتئاب الشوكولا. نعم، يعني فيبدو عندما بتدخل يفرح الشخص بالخلايا ينسى العصبية. ما بعرف. يعني في شيء بيدخل بالخلايا العصبية الظاهر. مزبوط يعني. نعم. شكرا لك دكتورة لما على هذا التعقيب. أذكر بأرقام الهواتف إذا أراد مستمعونا التفاعل مع حلقة اليوم، مع موضوعنا ومعك في الجزء الثاني من هذه الحلقة. إذن رقم الاتصال بنا عبر الهاتف 00336969323314. أنا سأستقبل كل الأسئلة تحت عنوان حلقة اليوم على صفحة الفيسبوك. أعلنا طبعا منذ الأمس عن حلقة اليوم، والآن على الفيسبوك لايف نحن الكل يشاهدنا الآن. مستمعونا بإمكانهم مشاهدة حلقة اليوم والاستماع إليها في نفس الوقت. إذن من خلال الفيسبوك لايف تستطيعون أيضا طرح الأسئلة على دكتورة لما إذن تحت الفيسبوك لايف، أو على الواتساب على هذا الرقم 003367294972. نعود دكتورة لما إلى موضوع اليوم، أسباب السعال المزمن. قبل أن نصل إلى العلاجات لابد من أن نذكر الأسباب. ذكرت أنها عديدة وأنها قد تأتي من أعضاء مختلفة من الجسم، ويكون منشأها بالتالي مختلفا. يا ريت تتكلمين عن الأسباب. طبعا اليوم رح نحكي عن الأسباب السعال المزمن مثل ما قلنا، لأنه السعال المزمن يعني فينا نبلش نقول مزمن بعد 6 أسابيع يعني. نعم. من بداية السعال يعني مش بعد 3 أيام نقول. لا، منتظر نعم. شهر، لأنه أي انفكسيون أو أي إنتان جرثومي نعم. أو فيروسي بيعطي سعال. ممكن السعلة تبقى 15 20 25 يوم بعد نعم. بعد الجريب مثلا يعني نعم. بس بعد 6 أسابيع منبلش نقول إنه صار مزمن. طبعا الحاد هو ما كتير صعب، بيكون أغلبيته الإنتان مثل ما قلنا، بينما المزمن بقى يعني أسبابه بتتغير. هلأ في كتير أسباب، بس أنا رح يعني أحكي عن 3 أسباب الأكثر شيء منشوفها للسعال المزمن. 3 أسباب الرئيسية. نعم. سبب كتير كتير مهم، وهي التهابات الجيوب المزمنة، أو ما يسمى بالفرنسي من écoulement postérieur، يعني نعم. السيلان الأنفي الخلفي. أيوة، سيلان نعم. الأنفي الخلفي. نعم. هالسيلان الأنفي الخلفي المزمن، الجيوب عم تكب المفرزات على الحنجرة نعم. على الحنجرة والطرق التنفسية السفلية، وعم بتحرض عم بتخرج مستقبلات السعال وعم تسبب السعال. هي أحد نعم. الأسباب المهمة. نعم. طبعا هيدي عن طبيب الORL فحصة. أحيان ممكن كمان بالفحص ما نشوف نهائيا علامات التهاب جيوب مزمنة، أو حتى ما نلاقي فعلا يعني مثل سيلان واضح. أحيان بنشوف سيلان واضح، وأحيان ما بنشوف غير نتفة مفرزات يعني ممكن أي شخص طبيعي يكون عنده إياها. فوقتها بنضطر لطلب السكانر للجيوب لنتأكد إذا في التهاب جيوب مزمن أو لا. هذا أحد الأسباب. السبب الثاني اللي كتير كتير مهم هو السعلة التحسسية، أو فينا نقول طرف ربو أو بداية ربو أو الربو بذاته. طبعا لما عنا هي الإحساس، أنا بالنسبة لي ببلش بطلب الفحوصات كطبيبة أنف إذن حنجرة. طلب الفحوصات التحسسية يا أما عن طريق الدم يا أما الفحوصات الجلدية يعني. وبعدين بقى لما بترجع بوزيتيف أو يعني بشك بشيء تحسسي، أوان ببعث لعن طبيب الصدرية اللي هو بقى بينتبه بقى هي شغلة الربو الطبيب الصدرية، ما بقى شغلتي أنا. نعم. والسبب الثالث المهم جدا كمان هو بالمقلوب. مثل ما من فوق بينزل السيلان، من تحت بيطلع القلص المعدي المريئي، يعني الارتجاع المعدي المريئي قد يسبب كتير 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 مهم. شائع. هدول شائع كتير يعني. نعم. يمكن
ما بعرف فيني أقول 30 ل 40% ممكن تكون من أسباب هو السعال. متعلق بالجهاز الهضمي، ولكن المرضى يأتون إلى عيادتك طبعاً يقولون أنا طبعا لأنه مصاب سعال بسعال سعال مزمن. سعال حتى نعم. في كتير مرضى ما بيقتنعوا لما بنقول لهم، بنفحصهم وبنقول لهم في وزمة بالمخاطية الحنجرة وفي هيك مثل مفرزات سائلة مي مثل المي، إنه غالبا ممكن هيدي الارتجاع المريئي. ما بيقتنعوا إنه ما معقول يكون المعدة مأثر على السعال يعني. نعم. هي 3 أسباب رئيسية، بعدين في أسباب صغيرة تانية. إذن يبدو في أسباب أخرى كما ذكرت الإصابة بالعدوى، ذكرتها في البداية الإنتانات طبعا. نعم. ماذا عن أدوية ضغط الدم؟ يبدو أيوة أنها كمان. فعلا إيه؟ كيف من الممكن أن يؤثر دواء ضغط الدم على السعال؟ يا ريت تشرحين لنا الميكانيكية. يعني الميكانيكية فيها مثل شيء بيصبت فيها، هو مثبط بيتراكم هالمادة بتتراكم، يعني بتشتغل على شغلة تانية لتنزل ضغط الدم، بنفس الوقت بتتراكم هالمادة على المستقبلات السعال. نعم. بتخرش السعال يعني أنت أيضا تسألين مرضاك طبعا بالسعال المزمن. نعم. أول شغلة بسأل عن أدوية الضغط طبعا. نعم. أكيد هذا سبب يعني بيجي بعدهم، بس كمان سبب مهم. نعم. بس يعني الشغلة اللي ما كتير بتساعدنا إنه أحيانا ممكن تيجي بعد أشهر من تغيير الدواء يعني. نعم. عرفتي كيف؟ بس يعني منضل بنرجع يعني إنه إيمتى غيرتوا دواء الضغط. أحيانا كتير الطبيب لحاله المعالج بيقول لي المريض بيقول لي وقف لي دواء الضغط، شك بدواء الضغط وقف لي. نعم. وحتى كمان إذا وقف دواء الضغط ممكن تبقى السعلة بسبب التخريش الصار، تبقى السعلة كذا شهر بعد توقيف دواء الضغط. نعم. إذا كان السبب يعني. نعم. وفي هذه الحال إذا كان الشخص بحاجة إلى دواء ضغط، ما الحل؟ في أدوية أقل من أخرى. طبعا. نعم. في أدوية طبعا هي طبيب يا المعالج يا طبيب القلبية في أدوية. نعم. يعرف أي دواء طبعا الأدوية الأقل تخريش من غيرها. نعم. إذن هناك أيضا التهاب الرئتين، التهاب القصبات. طبعا هلا نعم. طبعا هلا بقى بننزل للطرق التنفسيه السفليه طبعا. نعم. هيدي يعني بصير بقى اقل شوي، اللي المدخنين المزمنين اللي معهم انسدادات طرق تنفسيه سفليه، اللي بيقولوا لها يعني انسداد القصبات المزمن. نعم. الانسدادي المزمن، التهاب القصبات الانسدادي المزمن، هدول المدخنين، الاشخاص اللي شوي مسنين، اللي معهم مشاكل رئوية، اللي معهم أمراض مناعية بالرئة، اللي معهم أمراض قلبية. ممكن أحيانا السعلة تكون بسبب قلبي يعني. نعم. يعني ماذا عن سرطان الرئة أيضا؟ هل يؤدي إلى سعال مزمن وحاد؟ طبعا أكيد، بس ما هو السبب الرئيسي. نعم. يعني الأسباب الرئيسية هي 3 الأولية. نعم. يعني الربو. نعم. هذه أسباب ثانوية. طبعا بعدين. نعم. لما ما بيفيد أي علاج ونكون استبعدنا كل الأمور، أكيد طبيب الرئة طبعا الصدرية أغلب الوقت أنا بشوفهم للأطباء الصدرية بيكونوا طلبوا سي تي سكان للصدر، يعني لينفوا وجود طبعا ورم بالرئة. ماذا عن الساركويدوزس؟ يبدو أنه هناك أيضا مرض مناعي ذاتي لا يشك فيه الأطباء، ولكن يؤدي في مرحلة من تطور المرض إلى أيضا حدوث طبعا الساركويدوز هو مرض مناعي ذاتي، وأغلبيته يعني يعني إنه في جزء منه بيصيب الرئة طبعا. يعني لا إذا المريض مشخص ما كتير يعني صعب يعني. طبعا هون بقى بصير شغلة طبيب الرئة أو الطبيب الداخلية يعني. نعم. بس يعني بينشك لما بيكون المريض معه مرض مناعي ذاتي، بس مثل ما قلتي أحيانا ما بيكون مكتشف المرض المناعي الذاتي. نعم. فبعدين الطبيب الرئة بالبيلان أو بالفحوصات اللي بيعملها لازم يشك بعدين بهالمواضيع، وممكن يبين شغلات على صورة الصدر أو على السي تي سكان، تبين شوية بؤار مثلا التهابية أو شيء يعني. متى يجب استشارة الطبيب؟ هل عندما نستيقظ في الليل أثناء النوم ونحن نكح ونسعل؟ هل عندما يمنعنا السعال المزمن من ممارسة حياتنا الطبيعية؟ عندما نبدأ بالشعور بالتعب متى نستشير الطبيب؟ هلأ غالبا يعني تقريبا كل المرضى اللي بيجوني يعني بس تصير شوي مزمنة تطول معهم، كانت مساء ولا وقت بيعملوا رياضة ولا صباحا، ولا كتير هي أكتر شيء بتصير مساء إذا اللي في الارتجاع المريئي يعني لأن هو ونايم المريض، أو صباحا اللي بيسعل كتير الصبح بيكون تجمعوا المفرزات من الليل ونزلوا على الحنجرة.
يعني بس غالبا يعني بس يصير شوي بالمرحلة المزمنة بيشوفوا الطبيب مباشرة يعني. نعم. ما هي الأعراض غير السعال؟ ما هي الأعراض التي يشعر بها من يعاني من السعال المزمن؟ هلا غالبا اغلب الوقت بيكون السعال لحاله، يعني ما في كتير اعراض بقى. نعم. ممكن تترافق، يعني غالبا انا لما بشوفهم بيكون السعال لحاله يعني. نعم. هل في العرض ضيق تنفس؟ هلا هي اقل بكتير طبعا اذا نعم. في، يعني وقتها بيكون تقريبا يعني التشخيص شوي يعني بين، يعني اذا في ضيقه نفس، في صفير، في كذا، ممكن هي بتخلينا نفكر بالربو. هلا اذا بيقول لي في ارتجاع مريئي، بحس انا بحرقه، بحس قلص مع كمان، هذا بخلينا نشك. بس كمان انه احيانا في كتير 50-60% ما بيكون السبب هالارتجاع المريئي، بس ما عنده اي اعراض للمشاكل المعده. يعني بيقول لي لا ما عندي ابدا انا شعور بالحمضه مثلا، وبيطلع هذا السبب. ممكن يكون في التهاب مزمن وقتها بالجيوب، بيقول لي بضل مثلا انا في بيسيل، هذا كمان بيساعدنا بالتشخيص كتير. هل من الممكن أن يصبح السعال المزمن خطيراً على صحة الرئتين؟ هل إذا نقص الأكسجين مثلاً يعني ما عادة لا، يعني لا. بعدين عادة يعني اللي بيأثر يعني انه الضغط بيزيد، الضغط بالبطن مثلا، اللي معه الفتق كذا مثلا بيصير اصعب، ممكن يسوي يعني يدهور حالة اللي معه مثلا فتوق، او يسوي آلام عضلية احيانا. اذا واحد فراجيل ممكن يكسر، يعني اذا عنده مشاكل ممكن يكسر ضلع طبعا. بس عادة انه هي اغلب الوقت انه المرضى بتشوفيهم في نوبات، يعني بيصير لما بيصيروا مزمنين بتشوفي نوبات بيصير فيه همود، ونوبات بيرجعوا بيسعلوا كذا شهر، بيرجعوا بتهدى كذا شهر، يعني بتصير يعني عبارة عن أو إبا، يعني مثل ما بيقولوا عن هجمات، عن هجمات وبعدين بيرجعوا يعني للطبيعي، بيرجعوا عاصفة ثم هدوء. يعني هي غالبا أنه طبيعة المخاطية عندهم سهلة تتخرش بسرعة. تخرش. يعني دكتورة لما، ما هي أهم العلاجات قبل أن نختم الجزء الأول من حلقة اليوم؟ بعد التشخيص تحدثت عن أهم الأسباب، يا ريت نذكر العلاجات حسب كل حالة وحسب كل منشأ للسعال المزمن. طبعا كل حالة حسب يعني الحالة، بس هلا دائما مثل ما قلت لك لما بيجي المريض ما فينا مباشرة نحط التشخيص، يعني أحيانا نفحص ندخل بالمنظار ما بنشوف شيء، يعني بيبرر يعني ما في أي مبرر للسعلة، أي علاج. فنحن وقتها بنصير نقول إذا كان في التهاب جيوب مزمن بنعطي مثلا بخاخات أنفية كورتيزونية. إذا في ارتجاع مريئي بنعطي مثلا مضادات الارتجاع المريئي. إذا في طبعا بالنسبة مثل ما قلت لك الألرجي أو التحسس، بطلب أنا تحليل دم على القليلة وبعطي أنتي هيستامينيك. يعني هيدول أول شغلة بعطيهم أنا مضاد هيستامين، مضاد حموضة، وبخاخ أنفي. وبقول له يراجعني بعد شهر بقى بنشوف التحسن. وقتها ما حسينا بالتحسن بقى بنبلش بقى مثل ما قلت لك نشوف طبيب الرئة، ندور على شغلات تانية، نعمل سيتي سكان للجيوب للصدر. بس يعني بشكل عام مثل ما قلت لك 3 شغلات بنبلش: بخاخ أنف، مضاد هيستامين، ومضاد حموضة. نعم. وبالنسبة للأمراض الأخرى مثلا كمرض مناعي ذاتي، هدول بقى خلص يعالجه اختصاصي آخر. طبعا ببعثوا لاختصاصي فهناك آخر. هناك حلول طبعا، لأنه هي الأمراض المناعية الذاتية كمان بتيجي بهجمات، يعني في هجمات هجمات حادة، وفي هجمات يعني بيروح يعني المرض فعلا بيخمد يعني. هي خلال الهجمة ممكن مثلا يعني حسب نوع المرض نعطي جرعة كورتيزون مثلا. طبعا الكورتيزون كمان عفوا أو مضادات التهاب إذا في انتام مرافق. بس الكورتيزون كمان دائما يعني خصوصا إذا المرحلة حادة بنعطي 4-5 أيام بالسعال أول شيء الكورتيزون. عن طريق الحبوب أم عن طريق؟ لا حبوب غير. ممكن نعطي طبعا بخاخ أنفي، بس بنجرب أول شيء كورتيزون. حتى طبيب المعالج دائما بيكتب الكورتيزون بداية هجمة السعال، يعني لأنه يعني إنه إذا في أي التهاب
يعني إنه بخفف الالتهاب وبيطيب يعني. نعم. في نهاية الجزء الأول دكتورة لما، ما هي نصائحك أنت لمن هو مصاب بسعال مزمن؟ هل هناك نصائح قبل الذهاب إلى الفراش؟ كيف نتصرف في النهار؟ طبعاً. هل نبتعد عن المخرجات؟ هل ننتبه من المكيف؟ طبعاً. ماذا نفعل؟ مثل ما قلتيهم كلهم أبدا. هلا بالنسبة للنوم المسائي دائما بنصحهم يرفعوا الرأس أكثر من الجسم، مثل ما قلت لك إذا في ارتجاع مريئي ولا نعم. إنه يكون راسه أعلى من جسمه. نعم. مثل ما قلتي حتى يعني بقول لهم مثلا بالزحمة إذا بتروحوا على غابة، إذا بيقدروا غابة أو مع الأصدقاء بيطلعوا مثلا نزهة بالخضار يعني. نعم. يا أما يتجنبوا يا أما يحملوا ماسك، يعني أحيانا هدول نعم. يحملوا ماسك أيوة. نعم. على الوجه. طبعا. وبعدين يعني دائما بنصحهم البخاخ الأنف الكورتيزوني، غسولات الأنف، وطبعا أكيد يشوفوا الطبيب يعني ليصير التشخيص المضبوط يعني. نعم. شكرا دكتورة لما تألة على كل هذه المعلومات القيمة والمفيدة لمستمعينا وأيضا لمشاهدينا على الفيسبوك لايف. أنتم تتابعون حلقة اليوم من خلال مشاهدتها أيضا على الفيسبوك لايف. تستطيعون وضع الأسئلة إذن تحت عنوان حلقة اليوم على صفحة الفيسبوك، العنوان الصفحة الكلاسيكية، أو على الفيسبوك لايف، أو من خلال الهاتف على هذا الرقم 003369 أو من خلال الواتساب، وهذا هو رقم الواتساب 003360729497. نعود إليكم جميعا دكتورة لما تألة وأنا بعد هذه المحطة الغنائية.